بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف. لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك، وصلى الله عليه وسلم على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.